بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها المشاهد الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم اليوم عن مجالات الاختلاف، أي المسائل والقضايا التي يسوغ فيها الاختلاف. أيها الإخوة الكرام، قسم العلماء النصوص من حيث القطعية والظنية إلى 4 أقسام، أي من حيث قبولها للاختلاف فيها وعدم قبولها للاختلاف فيها. معنى القطعية أي أن النص لا بالنسبة للقطعية في الثبوت أننا نجزم أن الله تبارك وتعالى أو النبي صلى الله عليه وسلم تكلم بهذا النص، نجزم بنسبة النص إلى الشارع. ومعنى قطعية الدلالة أننا نجزم بالمعنى الذي دل عليه النص الشرعي. قسم العلماء النصوص من حيث القطعية والظنية إلى 4 أقسام. القسم الأول نص قطعي الثبوت قطعي الدلالة، أي أننا نجزم بثبوت بصحة النص، نسبة النص إلى الشارع، ونجزم بالمعنى الذي دل عليه ذلك النص. وهذا القسم موجود في القرآن الكريم والسنة النبوية المتواترة، حيث إن القرآن الكريم قطعي الثبوت وفيه نصوص قطعية الدلالة، وكذلك السنة المتواترة. ولذلك أمثلة منها النصوص الدالة على وحدانية الله سبحانه وتعالى، كقوله تعالى: إنما إلهكم إله واحد، إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، إلى آخر هذه النصوص التي تثبت أو تدل على وحدانية الله. وكذلك النصوص الدالة على أركان الإسلام من صلاة وصيام وزكاة وحج وغير ذلك، مصحوبة ببيان النبي صلى الله عليه وسلم للمراد منها، فهي قطعية في ثبوتها لورودها في القرآن الكريم أو في السنة النبوية المتواترة، وقطعية في دلالتها لأن المعنى الذي دل عليه النص لا يقبل الاحتمال. القسم الثاني، وهذا القسم قبل أن أغادره، هذا القسم لا مجال للاجتهاد فيه، لا مجال للاجتهاد لا في ثبوته ولا في دلالته. القسم الثاني نص أو نصوص قطعية الثبوت ظنية الدلالة، وأي أننا نجزم بصحة نسبة هذه النصوص إلى الشارع، ولكن المعنى الذي دلت عليه لا نجزم به لقبوله للاحتمال. وهذا القسم موجود أيضا في القرآن الكريم وفي السنة النبوية المطهرة. في القرآن الكريم يقول الله تعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. ولفظ القروء في لغة العرب يعني الطهر والحيض، ولذلك تجد العلماء مختلفين حول المراد من القروء، فبعضهم ذهب إلى أن المراد منها الحيض، وهؤلاء فقهاء العراق قاطبة، وقبلهم من الصحابة سيدنا عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب
وغيرهم من الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. والمعنى الثاني الأطهار أو الطهر، وهذا المعنى أيضا موجود في لغة العرب، ولذلك ذهب إليه جماعة من الصحابة منهم السيدة عائشة رضي الله عنها وعبد الله بن عمر وزيد بن ثابت وغيرهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وهو مذهب أهل المدينة أو فقهاء الحجاز قاطبة، وعلى رأسهم فقهاء المدينة السبعة. ومن هنا أيها الإخوة الكرام هذا مجال هذا القسم اللي هو القسم الثاني، وهو ما كان قطعي الثبوت قطعي الدلالة، فيه مجال للاجتهاد، في الاجتهاد في دلالته، يعني في المعنى الذي دل عليه النص. القسم الثالث نصوص ظنية الثبوت قطعية الدلالة، وهذا القسم لا يوجد إلا في السنة الآحادية، لأن السنة المتواترة قطعية في ثبوتها، فهذا القسم ظني الثبوت قطعي الدلالة موجود في السنة الآحادية. فهذا القسم الاجتهاد فيه من جهة الثبوت، أما من جهة الدلالة فلا اجتهاد. وذلك مثل قول النبي صلى الله عليه وسلم في 5 من الإبل شاة، فإن لفظ 5 لا يقبل إلا هذا المعنى الذي دل عليه. وكذلك الحديث المقيد للإطلاق الوارد في القرآن الكريم بالنسبة للوصية، حيث قيده النبي صلى الله عليه وسلم في حديث سعد بن أبي وقاص بكونه من الثلث، والثلث لفظ معلوم المعنى لا يقبل تعدد الاحتمالات. والقسم الرابع نصوص ظنية الثبوت ظنية الدلالة، وهو أغلب أخبار الآحاد ولا يوجد إلا فيها، وهذا كثير. منها على سبيل المثال حديث المرأة الواهبة نفسها، جاء فيه قول النبي صلى الله عليه وسلم للرجل الذي طلب أن يتزوجها بعدما رفض النبي صلى الله عليه وسلم أن يتزوج من تلك المرأة، فقال له زوجنيها يا رسول الله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن طلب منه أن يلتمس شيئا عنده يصدقها إياه، فقال له لا أجد. سأله النبي ماذا معك من القرآن؟ قال معي سورة كذا وسورة كذا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم زوجتكها بما معك من القرآن. فقوله بما معك، الباء هنا اختلف الفقهاء في المراد منها. ذهب الذين جعلوا أو أجازوا أن تكون المنفعة صداقا، جعلوا الباء هنا تعويضية، كما تقول اشتريت هذا الثوب بدرهم أو ب5 دراهم، فالباء هنا تعويضية. والذين منعوا من جعل المنفعة صداقا وهم الحنفية قالوا إن الباء هنا تعليلية، أي أن النبي صلى الله عليه وسلم زوجه لهذه المرأة تكريما له لكونه حافظا للقرآن أو لجزء أو لأجل بعض سور القرآن الكريم، فكأن المعنى زوجتكها تكريما لك لأجل ما معك من القرآن. وفي القرآن الكريم فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم، فالباء هنا جاءت لأجل أو تعليلية، فكذلك هي في الحديث أيضا تعليلية. وخلاصة الكلام أيها الإخوة الكرام أن مجالات الاجتهاد تتأتى في 3 أقسام من هذه الأقسام التي طرحتها على مسامع حضراتكم. القسم الثاني وهو ما كان قطعي الثبوت ظني الدلالة، والقسم الثالث وهو ما كان ظني الثبوت قطعي الدلالة، فالاجتهاد هنا في ثبوت النص، في المجتهد يجتهد في ثبوت النص. والقسم الثالث ما كان ظني الثبوت ظني الدلالة، المجتهد أيضا يجتهد في إثبات النص وفي بيان المعنى المراد من النص. وفي هذه الحالة مجالات الاجتهاد هي مجالات الاختلاف غالبا،
هي مجالات الاختلاف غالبا، ومن ثم فإنه يخرج عن نطاق مجالات الاختلاف الثوابت، ما يسميه العلماء بالثوابت، وهو ما كان قطعي الثبوت قطعي الدلالة، أو ما يسميه العلماء المعلوم من الدين بالضرورة، فلا يجوز الاختلاف فيه. والاختلاف فيه سفسطة وجدال بلا فائدة وتضييع للوقت وإهدار للجهد بدون فائدة، ومن ثم يكون هذا الأمر هدما للدين. ومن ثم فلا يجوز الاختلاف في القطعيات والثوابت. ومن ثم وفي النهاية قبل أن أغادركم أطرح سؤالا، وهو: ما هي مجالات الاختلاف في مسائل العلم والدين؟ وأقول هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.